السلام عليكم خوتي، ان شاء الله تكونوا بخير، ان شاء الله صحتكم لاباس. توجور في قناتكم سبور على دي زاد مع كادي. مرحبا بكم خوتي وبارك الله فيكم على الدعم. يا خوتي ما تنساوش دعمونا بلايك، تفعيل الجرس من اجل مشاهده لي فيديو جديد. بالاضافه الى هذا اللي راه يتفرج فينا جديد من اول مره ماذا بينا يشارك معنا في القناه. توجور خوتي في قضيه خير الدين زاتشي وانسحابه في المغرب. هذا المنصب التنفيذي ليس الكثير من الحبر، كارثة كارثة بأتم معنى المقاييس. خاوتي الانسحاب في عرف الانتخابات يعني تزكية، يعني تزكية أو عدم كفاءة، أو كان بعض الأمور خاصة هم يقول لك الانسحاب خاصة في اللحظات الأخيرة هو التزكية. كما شفنا حنايا المرشحين لرئاسة الاتحاد الإفريقي انسحبوا، زكوا بطبيعة الحال المرشح الجنوب افريقي، ثم اخذوا الغنيمه، هي اللي كما حنا نقولوا اخذوا مناصب. لكن خير الدين زاتشي ضيع للجزائر منصبين. اولا ترشح لرئاسه او منصب تنفيذي في الفيفا، واللي ما كانش عنده الامكانيات وما عندوش الحلول وما عندوش المعطيات، ما عندوش العلاقات، تدخل الدوله معدوم، الدبلوماسيه تحركت بعد حمسه الطعن الخاطئ كذا كذا. بالاضافه الى هذا خسرنا مركز او منصب في الاتحاد الافريقي اللي راح له وديع الجيري. خويا ما دار حمله، ما دار والو، راح وحده، راح وحده في المنطقه. دروك احنا خلينا اللي عاد يدنا واللي كنا نطيقوا نقروا عليه واللي طيق تحامر عليه وديع الجيري. مام وديع الجيري عنده سلطه وعنده نفوذ وعنده لوبي مغربي يعاونه ولوبي مصري، وشفنا المكالمه هذيك المسربه لا كانت صح ولا ما كانت صح. لكن احنا اللي يغيظنا في الامر وضعيه الجزائر. اين هي الجزائر من هذه الهيئات؟ احنا ربما هذه الهيئه الافريقيه ولا الاتحاد الافريقي ولا منصب في الفيفا، دولة كالجزائر تستحق تكون تواجد خاصة في الكولاسة، ماشي في المنصب، في الكولاسة. كيفاه الجزائر ما تقررش؟ كيفاه الجزائر ما تقررش؟ سواء سلطة سواء هيئات سواء كذا. نورمالمون في الاتحاد الافريقي وين ما تروح اي هيئة اي واسمو توجد الجزائر. دروك حنا الزاتشي شكون يحاسب على هذو الاخطاء من ملف زميلي بهلول زيد ويخرجوا علينا تاعو يقول لك مؤامرة. تجبدوا شكون داير المؤامرة؟ عليكم ساكتين. تجبدوا شكون راه داير المؤامره. دروك المؤامره هذه من الداخل من البرا، تجعطونا اسماء، روحوا للقضاء، تحركوا. عليكم تهضروا وتسكتوا ولا تسجيو في القنوات تعطوهم هذوك التسريب، تسجيو ديروا طلعوا البرا تاعكم على الوزير خالدي. دروك الوزير خالدي كي تشوف تاع تشاد خملوهم كاع. وزير خالدي تحرك، يرحم بابك تحرك كفايه مهازل، كفايه مهازل. دروك حنايا راهم يقول لك الجزائر لازم تتواجد، لازم كذا لازم كذا. وانت رسلت سبق ورسلت للاتحاد الجزائري وقلت له يا اخي لا ما عندكش معطيات وما عندكش كذا، يمكن لا تترشح. نورمالمون السلطه هي اللي تقول لك اسكو تترشح ما ترشح. وفي الانسحاب على التزكيه نورمالمون ينسحب منا من الجزائر، ما يروحش كاع. كان ما يروحش مش عارف شكون اللي يدمره على راسه وقال له روح. دروك تتكلي على بهلول سير تدعي 20 صوت في هذيك كيسموها هذيك تاع الاتحاد الافريقي. ما تنساوش يا خوتي كان مع رئيس الاتحاد الليبي، وديك ليبيا في تلك الفتره كان حالها لا حالها. تسمى ليبيا كي ربحت بونيز عطاو له 20 صوت في اسم الجزائر. تاك حاسب وقيله الناس ما تعرفش. الناس هذو تاع رؤساء الاتحادات الافريقيه جيتهم حاجه بيزار، يقول لك هذا جامي حضر معنا، جامي عيط لنا، جامي كان معنا عنده علاقات، جامي جاي في الاخر يحوس يدي على اصوات. يا سي با نورمال يا خوتي. انا ما فهمتش هذه الاتحاديه كيف يخموا. كون خير الدين زاتشي باش تحسبه باللي رجع هيبه الجزائر، كون ضربهم بالصبع، كون قاعد في الجزائر واعلن انسحابه وما راحش للرباط كما قال لك بهلول الرباط ولا ما تسماها. كون ما راحش للرباط، كون من الجزائر اعلن الانسحاب تاعو، ارسل لهم برقيه، ارسل لهم ايميل، فاكسي لهم حاجه، ارسل مبعوث تاعو بهلول ولا واعد. المهم هو كون ما راحش. هذه اللي تدوخك اخوتي، كارثه بأتم معنى الكلمه. حنايا كي رانا نقولوا هكا ماشي ضد خير الدين زاتشي، حنا رانا مع الهيئات ومع المؤسسات الدوله، مع المؤسسات الوطنيه. حنا حابين خاصه كره القدم واجهه. حنا دروك كيما قال لك يد وحده ما تسفخش، نقعدوا مورا بالماضي. شعب كامل راه متخمي مورا بالماضي، وراه من الانجازات الاخرى، وراه وضعيه كره القدم الجزائريه، وراي ويخرجوا عليك يقول لك راه بيدي مستشار. واش من مستشار؟ سما خلينا الفايده ونتبعوا في الميدان.
رانا تخلينا الفايده اللي هي عضو في الاتحاد الافريقي. كون بدا بعضو في الاتحاد الافريقي، ميم هو ملي حالو صار لها كيما تاع حمل الشاره الافريقيه، خلاها اللي تخدمه اعلاميا وراح لقطر باش يكونفوكي ولا باش يستدعي رئيس ارجنتينو. ومن بعد انت يا درت طعن، علاه حبست الحمله الانتخابيه تاعك؟ نورمالمون ما تحبس الحمله الانتخابيه تاعك. مش عارف كيف تخمم يا خويا. حبست عندك معطيات ان صاي كل الامور. حنا شفنا كاع، نشوف الناس شافت باللي الجنوب افريقي ربح. خير الدين زرتي يخرج في الاعلام يقول لك ان شاء الله الجمعيه توافق عليه. واش ما توافق عليه؟ صاي الناس هدرت، الصحافه هدرت، المعطيات خرجت، داروا تجمعات في موريتانيا وعاودوا راحوا للمغرب اجتمعوا وهاش تعطيني وش نعطيكم منه وتتقول لنا الجمعيه عامه. واش من الجمعيه عامه؟ واش من الجمعيه عامه؟ واش من الجمعيه عامه؟ ومن بعد اللي دوخك يخرجوا ها مؤامره ها منا. وزاد دروك شوف انسحب اليوم، خرجوا هذيك تاع بالعباس، وزير الشباب والرياضه دخل، وزير الشباب دخل، خاطر هذوك راهم يحوسوا يفوتوا كيما هاك. عرف باللي كاينه امور لا، كيما قال لك حسين جنيد راهي كاينه حاجه، راهي كاينه حاجه. دروك وزاره الشباب والرياضه تدخل. انا شفنا تاع تشاد ما كاش اللعب، ما كاش اللعب. لا تدخل ما روحك مع السلطه، اروح لا تلا الاعضاء تاعك هذه ديريكت الحراج تاع تشاد. كي دروك ما فهمناش احنا هذو راهم يديروا فيها بالعاني. راهم كيما في العرف الانتخابات الانسحاب تزكيه، الانسحاب تزكيه، اما ما تحصلت على والو زيرو، اما تزكيه اللي لقجعوا لها بوريد. الى خير الدين زرتي زكاهم ودعمهم هذيك حاجه واخرى. الى ما دعمهمش يخبرنا لماذا ولا الدوافع تاع الانسحاب تاعو. ما عندوش اصوات، ما لمت اصوات. اين حمله الكاميرون؟ اين ال20 صوت؟ اين المده كي جاك طلعت 6 ايام لماذا لم تتصل بهذو 20 صوت اللي كانوا عندك؟ ترى رايح مع عمار بهلول، رايح مع كذا. لماذا السفريه؟ لماذا السفريه؟ كون قاعد في البلاد اعلنت خويا بالسيجارو بقارو، خبطت فيها قارو وقلت لهم ما نروحش وراني منسحب. وعلاه تعارضهم؟ لانهم داروا لك حجره في الصبا، داروا لك حجره في الدوسي، داروا لك بزاف امور. بصح انت هي رايح ما على باليش انا. نورمالمون عنده مستشارين قانونيين، مستشارين اعلاميين يتمشيو معاه في اي خرجه، في اي خرجه. ما تهدرش تاك رئيس اتحاديه هضره قليله، هضره في المشاريع، تدشن المشاريع، دير ملاعب جواريه، دير وهذو المشاكل ما تخليش اللي يضيعك. تراك متخلي اللي راه مكملك. هذه المشكله، راك مخلي اللي راه يكملك. ما على باليش انا والله، ما على بالي. عييت نفهم العقليه تاعهم ولا كيف يخموا ولا المنهجيه ولا ما تفهم والو. علاه ربي يعلم خاوتي. يا خوتي شي تقول خموا نتوما. تخيل خير الدين زرتي لو البارح اعلن الانسحاب تاعو واليوم ما قيمهمش. ارسل لهم واحد من الرابطات ارسل لهم مع الاحترام تاعي للاشخاص، كرسل لهم واحد من الرابطات. هنا تعرف هيبه قيمه الجزائر تاع ما على باليش بيكم. بصح باش تروح وتدي معاك ومنا وتصرح قبل ولازم الاتحاد الافريقي يتغير. يا راهم هما اللي كانوا يخدموا مع احمد راهم يخدموا مع الجنوب الافريقي مونتي. ليه هما القندره قلبت وخرجت حد واحد اخرين وصاي. كاع كانوا يخدموا في رحبه، وكاع يخدموا مع المصريين، وكاع يخدموا مع المغاربه. قال لك يقبضوا لجنه التحكيم. تمر هذه يخلوا لك لجنه التحكيم. تا مهبول يخلوا للجزائر لجنه التحكيم. تمر هذا ولا خلوك يحطوا كي البورتكلي. تمر هذا يا خاوتي ما تامنوا والله. شوف ماني مأمن فيها والو. انا عييت نخمم، تسمى يكون عندهم كونسي واحد مليح يفيتي لهم كاع دول المشاكل. انا قلت الا ما عندكش اتصالات في اي هيئه صاي باتت فيك مع الاعلام. حنا اوروزمون الاعلام راه جاي معاهم، هذو القنوات كيفاهم داعمينهم في اوروبا. هنايا يدعموا الناجح، يدعموا الفاشل حتى ينجح. هنا لا، هنا العكس. والله ما فهمت انا ما فهمتش كيف يخموا، كيف يواسوا خاوتي. تحير والله، غير تحير يا خاوتي، تحير. دروك هذو المسؤولين شكون اللي يحاسبهم؟ هذه الخرجه التاليه شكون؟ انا قلت له قبل يا خاوتي، درت فيديو قلت له خير ولا كيما اخف الاضرار انك انسحب من الجزائر. انسحب صاي قبلوا لك الطعن. كنت يقبلوا لك الطعن قلت لهم ننسحب هنا، تخرج باطل في الجزائر، تخرج باطل. قالهاش خير الدين مي تروح للمغرب وتعلن تنسحب في الدقيقه الاخيره. صاي عرفت روحك، صاي ما تجيب والو. المايده كيما احنا نقولوا التكلت والبطاطا التكلت والمش عارف انا الطعام التكل، جايتي مش عارف الفضله ولا ما على باليش.
يا بن عمي يا بن عمي، هذو اللي يخموا لك يا سي خير الدين زاتشي ميك جايبهم، مين راك جايبهم؟ عندهم عقليه محليه، موالفين بالروابط تاوعنا، موالفين بالجمعيه العامه تاعنا، ما عندهمش عقليه تاع افريقيا، ما عندهمش، ما يعرفوش، ما يعرفوش وين تيجاوبوا وين ما يجاوبوش، ما يعرفوش شت احمد تصرى عليه شت. ما يفهمنيش دروك، ما يفهمنيش. دروك احنا باقي حل واحد، اما الدوله تدخل وتخمل لهم كاع، اما راهم كاع قالت باش نحنا نزيدو نقعدو بلا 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 فايده. سيبو رانا نشوفو في التصرفات تاعهم كل خطره يخرجوا، ها الفيفا ها الجمعيه في بلعباس ها الشرق ها الغرب يقسموا جدها، ما تفهم والو. خاوتي هذا هو الموضوع. سلام.